Well, first of all, I would like to say thank you to all organizers of this wonderful event at Al Hawayni University we had today with so many teams to participate. The event was not easy. It took last year to start, and finally in February 25th, we came up with a final challenge in redesign fashion. So far, we had a number of teams pitching their great ideas, and we finally been able to select several teams to represent them at the national and hopefully regional level quite soon. I am, as a club supervisor, very happy to conduct this event and assist all students to make this possible. And I would like to appreciate all organizers and those students who participated in this event by contributing their efforts and, of course, their time. السلام عليكم، الاسم ديالي اسلم شهور. انا ممثله جامعه ولا منظمه ال Hult Prize ومنظمه ديال هذا l'événement في جامعه الاخوين. فبالنسبه لل Hult Prize هي مسابقه عالميه ديال المقاوله الاجتماعيه اللي كيشاركوا فيها طلبه جامعيين من مختلف دول العالم باش كيحاولوا يلقاو حلول بعض المشاكل اللي كيعاني منها العالم. فكل عام كنختاروا واحد الموضوع معين على حساب الحاجات اللي كاينين في العالم. هذا العام الموضوع هو redesigning fashion، اللي عنده علاقه بمجال ديال ال fashion، الالبسه والى غير ذلك. En tant que ممثلين ديال la fondation في l'université الاخوين، نظمنا هذا البرنامج اللي بديناه من نوفمبر، من شهر 11 في السنه اللي فاتت، وقدرنا نريكروتيو فيه سبعه ديال ال teams اللي بارطاجاو اليوم les idées ديالهم واللي بيتشاوهم قدام لجنه التحكيم، باش في الاخير اللجنه غيختاروا فريق واحد اللي غادي يمثل ان شاء الله الجامعه والمغرب في تصفيات النصف النهائيه ديال المسابقه. So, hello everyone. I hope you're all doing great. I'm Najla Abalawi, Vice President of the Hult Prize competition at Al Akhawayn University. So, today was the final day of the competition, and so far it has been a great experience. I mean, it was very fruitful, and I've had learned many, many lessons and many, many new things in my life. Basically, today was the last day, and we had a winner which had like a very great idea, and I really hope they're gonna like keep going with the idea so that they can get actually like profit from it. And yeah, basically that was it for the day. And for my experience, it was just very amazing. I was just very proud of like every organizer in here. And that was it. Thank you so much. السلام عليكم، سميتي محمد زايد الطحماني، انا المدير ديال العلاقات العامه في جائزه هولت هنايا بجامعه الاخوين بافران. اليوم نظمنا المرحله النهائيه ديال ال on campus program بالنسبه للمشاركين اللي كانوا كاملين طلبه ديال جامعه الاخوين. Hult Prize هي واحد تعتبر كجائزه نوبل بالنسبه للطلبه الجامعيين، اللي هي واحد الجائزه اللي الراعي ديالها الرسمي هو بيل كلينتون، والجائزه ديالها كتكون مليار ديالنا اللي هي 1 مليون دولار. يعني كما كنقولوا هنايا الطلبه كيجيو كيعطيونا الافكار ديالهم حول بزاف ديال المشاكل اللي كاينين في العالم، وكل عام كيكون واحد الموضوع. بالنسبه لهذا العام كان هو redesigning fashion اللي عنده علاقه بالموضه. وبالنسبه للمشاركين كان عندنا فريق واحد اللي فاز، اللي غادي يمر معنا المراحل واحده اخرى ديال المسابقه ان شاء الله، اللي من خلالها يقدوا في حالات ما نجحوا يوصلوا حتى المرحله النهائيه اللي هذه السنه غادي تكون منظمه بباريس. ولما لا ان شاء الله يكون المغرب يعني فائز بالنسبه لهذه السنه هذه ان شاء الله، ونمثلوا البلد ديالنا والجامعه ديالنا باحسن تمثيل. المشروع ديالنا هو على حسابي، واحد الشركه اللي كتعاون الخياطه اللي تيكونوا خدامين غير بوحدهم، باش انهم يتجمعوا كاملين في واحد ال site واحد ونقدروا يعطيو les produits ديالهم ويبينوهم، وان ال client يبان ليه كل شيء ويعرفوا شنو كاين. وحاجه اخرى كنعاونوا les étudiants اللي يلاه بداو في سميتو في يلاه شدوا leur diplôme وما لقاوش كيفاش يبداو، donc كنعاونوهم كاملين، كنجمعوهم كاملين في une seule application. وحنايا اليوم فرحانين بزاف حيتاش ربحنا في Hult Prize، وان شاء الله علاش لا ما نوصلوا حتى لل finale ان شاء الله في باريس ان شاء الله. و c'est tout. السلام عليكم، سميتي ياسين زنبور محبيس، عندي 19 عام، كنقرا في الاخوين في كندير business administration، l'économie في الاخوين، و minor في CS. هاد الفكره كانت على. مشروع ديال كيفاش نصيبوا الجلد من القشور ديال الحوت، من بقايا الحوت. وهاد الفكرة جينا بها حنايا وانا والفرقة ديالنا باش زعما نقدروا نديفلوبيو هاد l'industrie ديال الجلد ونمثلوا المغرب في الدول العالمية وداك الشيء، وفي نفس الوقت نكونوا نعاونوا الطبيعة وحتى حنا نعطيو نديروا l'impact ديالنا. بالنسبة لك هاد المشروع، puisque خديتي الجائزة الثانيه، واش ناويين تمشيو به jusqu'au bout، يعني تطوروا ديفلوبيو؟ Bien sûr، c'est une grande possibilité نمشيو بها jusqu'au bout. حنا دابا خدامين، déjà بدينا كنديفلوبيو في ال software، في الجهاز داكشي ديال AI وداكشي artificial intelligence، وخدامين مع une autre société، des petites sociétés اللي كتعاوننا نخدموا في هادشي. D'accord، شكرا. شكرا.